المدح مثل العود الأزرق ما يمد ولا يساق إلا على قرم علومه بالفعول موكده. لا صدبوا جنب نصخيف وصدبوا كف الرقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. على الطريق اللي نهايته بداية انطلاق، ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. خلوني ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلق، محتاج لي سجة تعيد الراحة المستبعدة. ياخذني التفكير لابعد مرحلة وابعد نطاق، واعيش في غربة على الواقع ورحلة مجهدة. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يطاق، واميل للعزلة واشوف ان الظروف معقدة. اصعب من شعور الفراق الا شعور الاشتياق، هم من يطاول راعي الفرقة ونار موقدة. من يكثر التفكير في الدنيا ولحظات الفراق، يمكن يبين الحزن في عينه ويجفى مرقده. كافحت في الدنيا بعز وذقت شيء ما يذاق، ما مرت ظروف الليالي باردة ومبردة. بيني وبين العز واسلوب العرب عقد اتفاق، رصيدي اللي ما ملكته في بنوك الاصدى. رزقي وتوفيقي على الله خالق السبع الطباق، اعيش لحظتي ولا افكر في بكره وابعده. كم من سليم شكله معافى وتفكيره معاق، يمشي على البيضا برجلينه وعقله في يده. اللي ينفتح للشر باب يصير كانه في سباق، واللي نصيته في مجال الخير كانك تطرده. الخير والمعروف ما يجزى بصده وانشقاق، على الاقل اللي يتجمل فيك احد لا تجحده. هيا الرفيق اللي لي ضاقت علي الارض ضاق، يسعدني اللي شفته اسعد واحد الله يسعده. صدره خلي من الحسد والحقد واسلوب النفاق، لا شفته افقد ضيقة الخاطر عساني مفقده. المدح مثل العود الازرق ما يمد ولا يساق الا على قرم علومه بالفعول موكده. صدبوا جنب نصخيف وصدبوا كف رقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. اسمر معه للمرجله ما هو سريع الاحتراق، يوم الاسامي بعضها بالانقراض مهدده. يكرم عن الهفات والزلات